مرحبا يا البنات، جبتكم معايا في جولة معايا في supérette في محل الأواني، كلشي جديد وكاين دايرين des promotions. نوريكم des services، واللي اول مرة يدخل القناة، اللي جاو معنا جدد، ما ينساوش ال like ودعم القناة بتكبر بكم يا بنات. شوفوا هذا 1,200,000. شوفوا كاين انواع، كاين هذا، شوفوا ال vert شحال شباب، كاين هذا bleu nuit crevette، شوفوا شحال شباب. شوفوا، وان شاء الله ما تنساوناش في اللايكات، وجوله ممتعة معنا ان شاء الله. شوف الداخل كيف يبين كي تكون ضاوية الدنيا. ايه قلت لك شتي السميد ما كانش صراحة تقطعي والله خطرخة غير كي تجي تلحون ما تجي هنا تجي ما كان ما نلقاش نبغى نستنى. شوف لي هذه.